اليوم عندنا جهاز الايباد برو لسنة 2020. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم عندنا مراجعة بسيطة عن جهاز الايباد برو لسنة 2020. سعات التخزين المتوفرة في الجهاز 128 و256 و512 جيجا و1 تيرا بايت. الجهاز مصنوع من الألمنيوم ويتوفر باللونين الفضي والرمادي الفلكي، وبالنسبة للأسعار راح اكتبها لكم بالوصف تحت الفيديو. الجهاز اللي عندي حاليا هو الايباد برو مقاس 11 بوصة اللون الفضي، نسخة الواي فاي مع منفذ شريحة بيانات سم كارد وبسعة تخزين 128 جيجا بايت. في علبة الجهاز راح نلاقي سلك شاحن من نوع تايب سي للطرفين بطول 1 متر، وايضا ادابتر شحن ثلاثي بقوة 18 واط، وبصراحة كنت اتمنى الشاحن يكون اقوى من 18 واط. الجهاز يحتوي على بصمة الوجه لفتح القفل، وبالإمكان إجراء عمليات الدفع باستخدام الأبل باي. شاشة جهاز الآيباد برو من نوع ليكويد ريتنا، وضوح الشاشة 2388 في 1668 بكثافة 264 بكسل لكل بوصة. تحتوي على تكنولوجيا البروموشن 120 هرتز، الشاشة مصفحة بالكامل، شاشة بمجموعة ألوان كبيرة B3، شاشة تروتون، السطوع 600 شمعة لكل متر مربع. معالج الجهاز من نوع A12Z بايونيك بمعيارية 64 بت. راح تقدر تستخدم التطبيقات الاحترافية مثل تطبيق الفوتوشوب وتطبيق اللايت روم وغيرها من تطبيقات شركة أدوبي، وكذلك تطبيق الأوتوكاد وتطبيقات الرسم والتصاميم الداخلية وغيرها. وايضا الالعاب اللي يكون فيها الجرافيكس عالي راح تلاحظ سلاسة تامة بفضل معالج الرسوميات اللي يحتوي على 8 انوية، بالاضافة الى استخدام مميزات نظام الايباد او اس. ممكن نسوي اقتران للتحكم البلاي ستيشن او الاكس بوكس ونستخدمها في الالعاب المدعومة مثل كول اوف ديوتي وغيرها من الالعاب الاحترافية. الجهاز يحتوي على كاميرا امامية بدقة 7 ميجا بكسل تدعم تصوير البورتريه، والكاميرات الخلفية هي عبارة عن كاميرتين. وممكن من التصميم لشكل الكاميرات ان الجهاز يحتوي على كاميرات مثل الايفون 11 برو، لكن هي بالاساس عدد كاميرتين خلفية مع كاميرا مخصصة للواقع المعزز. الكاميرا الاولى كاميرا واسعة بدقة 12 ميجا بكسل، والكاميرا الثانية كاميرا واسعة جدا بدقة 10 ميجا بكسل. الكاميرات الخلفية تدعم تصوير الفيديوهات بدقة 4K بمعدل 60 إطار بالثانية كحد أقصى، وأيضا تدعم التصوير الفوتوغرافي مثل التصوير البانورامي بدقة تصل إلى 63 ميجا، وتدعم تصوير الفاصل الزمني والتصوير البطيء، لكن مع الأسف ما تدعم تصوير البورتريه، لأن مثل ما قلنا في البداية أن ميزة تصوير البورتريه موجودة في الكاميرا الأمامية. الجهاز يحتوي على عدد 4 مكبرات صوت نفس الجيل الأول من الآيباد برو، وبصراحة تجربة جدا مميزة أثناء متابعة الأفلام على نتفليكس مع هذا النوع من الشاشة وحدة ألوانها، وكذلك توزيع الصوت مع الأربع سماعات. راح تلاحظ أن الصوت موزع بشكل محيطي وكأن الصوت يجي من كل مكان حولك. وأبل حاليا مسوية عرض للي يشترون أجهزة الآيباد برو أنهم يحصلون على اشتراك مجاني لمدة سنة في خدمة الأبل تي في. الجهاز يدعم تقنية البلوتوث الإصدار الخامس، ويدعم تقنية الواي فاي 6 اللي هي 802.11ax، وكنت أتمنى بصراحة لو كان الجهاز يدعم ال 5G، لكن الجهاز بحسب موقع أبل أنه يدعم تقنية ال 4G من فئة الجيجا بايت لشريحة بيانات من نوع نانو سيم كارد، وأيضا يدعم الإي سيم كارد. طبعا حتى استفيد من كامل خيارات الايباد برو اضطريت اني اشتري بشكل مستقل الابل بنسل الجيل الثاني حتى اقدر استخدمه في الكتابة والتعليق على بعض المستندات اللي احتاجها، واخذت معه السمارت كيبورد فوليو حتى يكون عبارة عن كيبورد وكفر للجهاز. طبعا الكيبورد يلتصق بشكل مغناطيسي ويتعرف تلقائيا على جهاز الايباد برو، ويعطي تجربة شبيهة بجهاز اللابتوب او الماك اثناء الكتابة. القلم يتم اقترانه مع جهاز الايباد بشكل لاسلكي من خلال وضعه في الجهة المخصصة له. بمجرد تقريب القلم من هذه الجهة راح يلزق في الايباد بالمغناطيس وبيتم شحن القلم تلقائيا. الجهاز بصراحة أعجبني واستعماله جدا مريح مع القلم والكيبورد، وسواء كنت أستخدمه للتسلية أو للعمل ألاقي الجهاز جاهز لأي مهمة. ومع نظام الآيباد أو إس ارتحت كثير في عملية التصفح للمواقع من خلال جهاز الآيباد، لأنه صار يدعم تصفح المواقع بنسخة الكمبيوتر،
وبكامل خياراتها بدل نسخة الجوال اللي كانت تظهر بخيارات محدودة. لما تكون عندنا مهام متعددة ممكن نستفيد من ميزة تقسيم الشاشة حتى نقدر نفتح أكثر من تطبيق على نفس الشاشة. الجهاز حاليا صاير مزيج بين اللابتوب وبين أجهزة الاي او اس، فمثلا ممكن نستفيد من ميزة السايد كار في نظام الماك ونخلي الايباد عبارة عن شاشة إضافية لجهاز الماك حتى نوسع من نطاق الشاشة ومساحة العمل. كذلك نقدر نشبك أجهزة أبل الثانية مثل سماعات الايربودز، وأيضا بالإمكان نستخدم ماوس بلوتوث ونتنقل من خلالها في الجهاز مثل أجهزة اللابتوب أو أجهزة البي سي العادية. وممكن نستخدم جهاز الايباد لشحن أجهزة الايفون مثل أجهزة الكمبيوتر أو اللابتوب بعد توصيل كيبل من نوع لايتنينج وتايب سي، وهذا الشيء راح يغنينا عن حمل الباور بانك لما يكون عندنا جهاز الايباد. بالإضافة إلى إمكانية توصيل ذاكرة خارجية مثل فلاش ميموري أو هارد ديسك وتصفح محتوياتها من خلال تطبيق الملفات في جهاز الايباد. تقريبا كانت هذه أهم الشغلات اللي ممكن أني أتكلم عنها عن جهاز الايباد برو. بكذا نكون وصلنا لنهاية الفيديو، أتمنى أكون وفقت في هذه المراجعة، ولو كانت عندكم أي استفسارات اكتبوها لي بالتعليقات. لا تحرمونا دعمكم باللايك ومشاركة المقطع والاشتراك بالقناة حتى يوصلكم كل جديد بإذن الله.